أمك وأبوك شنو حالهم معك؟ كنت تعبان شوي، فكانت أمي أنا أنام وهي تقرأ جنبي. بدأت بالحفظ ولا تعلمت الكلمات والحروف والقراءة من المصحف؟ يعني والله الذي لا إله إلا هو كان يقول لي أنا صار لي 5 سنين ما دخلت المسجد. أنا عندي سؤال في قلبي ومو محطوط أصلا في الإعداد. وقفوا شباب شوي. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أندى. كان أهل الكويت في الماضي إذا ختم الولد القرآن يحتفلون في أهل الفريج ويعملوا له هذه التحميدة: الحمد لله الذي هدانا آمين، للدين والإسلام اجتبانا آمين. ولما بحثت عن هذا الموضوع أكثر وجدت أنهم ما يحتفلون فيه إذا حفظوا القرآن كامل، كانوا يحتفلون فيه إذا ختم القرآن قراءة على الشيخ. ومن هذا المشهد جاءت فكرة مشروع المجاز الصغير، هذه الحلقة اللي يشرف عليها إمام المسجد الكبير الشيخ أحمد النفيس. تعالوا معاي نتعرف أكثر على هذه الحلقة المتخصصة. تتنفس الأرواح حين تراه عطرا تفوح شذا به الأفواه، حينا فتأخذون الحياة، حينا فتأخذون الحياة، والعين تبكي علها تلقى. شيخ أحمد الحبيب، أنا أحب المشاريع المتخصصة خاصة في القرآن وحلقات القرآن، ومشروعكم الجميل المجاز الصغير أعجبني جدا. حدثني عنه وشون كانت بدايته. مشروعنا مشروع المجاز الصغير، اللهم لك الحمد، لا نحصي ثناء على الله عز وجل. مشروع فريد من نوعه بالكويت. أنا أزعم أنه بالشرق الأوسط مو بالكويت. ما شاء الله. أيوة شنو والله. فكرته أبو عبد العزيز؟ فكرة المشروع أن إحنا نخلي الطالب من عمر 11 سنة ل 15 سنة، وشيخ أبو سالم ترى هذا العمر يعني أهم أنت عمر. أيوة. أي نعم. يعني أنت تبي الطالب اللي هالفترة هذه إنه ينشغل بالقرآن. صحيح. أكثر ما يواجه الطالب في هذه الفترة إن عنده مشكلة مع حفظ القرآن، يقول أنا أحس إن شوي حفظ القرآن ثقيل علي. صح. أبشرك ما عندنا ثقل إحنا بالحفظ، الحمد لله. لأن مشروعنا هو تلاوة القرآن بالطريقة الصحيحة وليس الحفظ. الله. أنت تعال الحلقة، افتح المصحف واقرأ. أنا كنت مثل بقية الأطفال، كنت أحب إني أتلو القرآن، أتغنى بالقرآن وأنا صغير، ما بقضية إني أروح الحلقة عشان أحفظ. صح إن الله جل جلاله برحمته وكرمه من علي إني ارتبطت بالقرآن من ناحية الحفظ، لكن أنا أتكلم في فترة من العمر كنت أبي بس إني أقرأ، أبي أقلد القراء. المجاز الصغير حلقات قرآنية تهتم بتعليم الصغار التلاوة الصحيحة من المصحف مباشرة، ومقره في منطقة القادسية، وهو تحت مظلة جمعية حفاظ. أنا هالشيء هذا، الحلقة اللي إحنا الحين قاعد نسويها في المجاز الصغير هي حلقة قراءة القرآن بالطريقة الصحيحة. الله أكبر. بتسألني من وين خذيت الفكرة هذه؟ أي. من الكويت، من تاريخ الكويت. يوم كنت أسولف مع عمتي أقول لها عمتي أنتوا يوم كنتوا تفرون بالطالب في الفريج لما يختم القرآن، هل كان يختم القرآن حفظا عن ظهر قلب؟ قالت لا يمه. صحيح. كنا يعني نفرح بختمته لما يقرأ القرآن بالطريقة الصحيحة على الشيخ تلاوة من المصحف. الحمد لله الذي هدانا آمين، للدين والإسلام واجتبانا آمين. طورت الفكرة هذه وسويناها بمشروعنا المجاز الصغير. من تاريخنا الكويت رحنا طورنا الفكرة، خليناها بشكل أضبط وأجمل، أن نقرأ القرآن من المصحف. الله. مع الحين إحنا عندنا الإتقان، هذه أول نقطة عندنا في الحلقة. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الأمر الآخر فهم هذه الآيات تدبر. أيوة. نعم. أنا لما يقرأ الطالب بعض الآيات، لما يقرأ والليل إذا سجى، ما أخليه تمر عليه سجى كذي من غير لا يدري شنو معناتها. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. كفلين يعني ضعفين، نقتبس يعني نأخذ. بعد ذلك في قيم تربوية. أعظم نعمة أن الله علمنا القرآن، لأنه سعادة لصاحبه في الدنيا والآخرة. كان هذا الأمر بوقتي أنا مو متوفر، إنه هو يعني حلقة فقط للتلاوة ولتعلم أحكام التجويد من غير الحفظ. في وقت محدد للحلقة، حلقة المجاز الصغير هذه في من الأسبوع؟ هذه من الأشياء اللي أنا الصراحة أفخر فيها ما شاء الله في قضية الوقت. والسبب؟ إن سوينا حركة ما حد يقول أنا ما أقدر أجي الحلقة. الله. إحنا طول الأسبوع موجودين بالمسجد، وأنت يا طالب تختار الوقت اللي بالضبط. فيه. الله. وأنا أقول حق أي ولي أمر إن إذا ولدك تحس إنه في قابلية يبي يحفظ وفي نشاط ما شاء الله تبارك الرحمن، لا تجينا. بكل صراحة أنا أقول لك روح حلقات اللي تهتم بالحفظ. أنا الآن أمام أحد أعلام القرآن، الشيخ أحمد المفيس صاحب الصوت الندي، الله يرحمه. عسى الله يحفظك. وأنا صراحة بيستغل هذا اللقاء اليوم أني أنا ما فوت أني أسأل هذا السؤال. شلون كانت بداية الشيخ أحمد مع القرآن؟ أيام البداية مع القرآن وإحنا إلى الآن مع القرآن، وأسأل الله جل جلاله أن يتوفانا مع القرآن. آمين. ما آمين. تنتهي آمين. حياة آمين. الإنسان آمين. مع كتاب الله عز وجل. بدايتي في الحفظ كانت في مسجد رفاعة بن الحارث. لحين أتذكر وإحنا نتراكض بحوش المسجد، ويعني من الأشياء اللي الله أكرمنا فيها أن كانوا أهل المسجد طيبين، ما كانوا يشدون علينا في الكلام، ولا كانوا يقولون لنا ألفاظ تعور قلوبنا وإحنا صغار ولا تجرحنا. أول شيخ حفظت عليه الشيخ ياسر عثمان أحمد، الله يحفظه ويمسي عليه بالخير، وإلى الآن تواصلي مع شيخي الأول عسى ربي حفظه قائم. شيخي الحبيب الشيخ عبد الرحمن السعيد الله يحفظه، طبعا هو من خريجين الجامعة الإسلامية وأنا من نفس الفكرة، يعني ارتبطت بهالشيء. شيخي الشيخ محمد مهدي العجمي عسى ربي يطول بعمره على الطاعة. ختمت القرآن بفضل الله عز وجل في الثالث ثانوي. حقيقة لحين أتذكر في مسجد مبارك كبير عند الشيخ محمد مهدي ختمت في آخر سورة هود. كانت يعني لحظات، أقدر أقول لحظات من الجنة. والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. بعد صلاة المغرب الختمة جيت عند أمي لابس بشت، حببت إيدها عسى ربي يحفظها وراسها، متبخر ومتزين ومتعطر. قلت لها يا حبيبتي يمه، أنا اليوم هذا بإذن الله سوف أختم كتاب الله عز وجل. طبعا يعني لا تسأل عن العبرات والدعوات اللي يد تبارك الرحمن والمشاعر الجياشة اللي كانت لحظات رائعة جدا جدا، تشعر أن السكينة نزلت، والله أن الرحمة يعني ملأت أرجاء المسجد بكتاب الله عز وجل. لحظات الختم عند كل حافظ لكتاب الله عز وجل هي أعز لحظات حياته، والله العظيم، يعني لا تناكفها أي سعادة من سعادات الدنيا. وأنا يعني أزعم أن ألذ شيء ممكن يحصل الإنسان في حياته هو أن يختم كتاب الله جل جلاله عن ظهر قلب. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أنا يوم شفت ما شاء الله تبارك الله في مواقع التواصل الاجتماعي الناس والله يا جماعة الخير تحب كتاب الله عز وجل، وجدت أن سبحان الله الدقيقة الواحدة من كتاب الله عز وجل إذا سمعها الإنسان بقلب يقظ
والله العظيم ممكن ينقلب حالة من حال إلى حال. من القصص اللي حدثت لي عجيبة جدا، أرسل لي واحد من الشباب رسالة، قال لي شيخ أحمد أنا أبي أزورك المسجد. يعني الشاب الصراحة صدمة، الشاب إيدينا مليانة وشم، يعني والله الذي لا إله إلا هو كان يقول لي أنا صار لي 5 سنين ما دخلت المسجد، هذه أول صلاة أصليها جماعة صلاة العشاء. قلت له شنو السبب؟ قال السبب آية من كتاب الله عز وجل سمعتها أنت تقراها في الانستغرام. قلت له شنو الآية؟ قال هو الله الذي لا إله إلا هو. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هذه الآية اللي كانت سبب في دخولي المسجد وأنا الآن أصلي جماعة. يقول وشعرت بشعور يعني ما أدري شلون أنا كنت ضايع من غير كتاب الله عز وجل. تبارك الرحمن راسلني قبل أيام بسيطة، قال لي من نيتك المسجد من ذاك اليوم إلى اليوم أنا ما تركت صلاة الجماعة ولا يوم. وقفوا شباب شوي. سامحني والله على هالسؤال. بعد راسي. أنا عندي سؤال في قلبي ومو محطوط أصلا في الإعداد. أمك وأبوك شنو حالهم معك أبو عبد العزيز؟ يعني أنا أعرف علاقتك في والدك الله يطول في عمره وفي والدتك، شنو علاقتهم معك كحافظ؟ وجودك معهم في البيت لما يسمعونك لما يصلون وراك، شنو علاقتهم؟ والله شيخنا الله يعفو عنا، بس تقصيرنا في يعني جناب الوالدين جنابهم كبير جدا. أنت أعطيتهم أجمل هدية أبو عبد العزيز. يا رب يا ذا الجلال والإكرام يجعلنا من البارين فيهم. آمين. أنا الله عز وجل أنعم علي بوالدي من أطيب ما ينعم به الإنسان في الحياة الدنيا. أمي امرأة صالحة حسب الله عز وجل حسيبها، والوالد كذلك عسى ربي حفظه، ربونا على كتاب الله عز وجل وصبروا علينا. أنا أشوف أن كل التوفيق اللي أنا فيه الحمد لله سبب دعاء أمي وأبوي عسى ربي حفظهم ورضاهم. أبو عبد العزيز، أنت اليوم أنا أتوقع أجمل هدية تعطى وأعظم بر يعطى للوالدين أن لما يدخل عليهم ويقول لهم ترى أنا خلصت القرآن. اللي يبي التوفيق شيخنا في حياته الدنيا وفي الآخرة أنه يحط أمه وأبوه فوق راسه وبين عيونه. صحيح. يا جماعة استمتعوا مع أمكم وأبوكم وهم حيين. نعم صحيح. ترى والله العظيم إذا راحوا الحياة ما تسوى بدون شيء. نعم. تنعموا فيهم. ومثل ما قلت شيخنا أبو سالم، أكرم هدية أنت تقدمها حق أمك وأبوك نعم أنك أنت تحفظ كتاب الله عز وجل. صحيح. باكر تلبسهم تاج الوقار. ما يفخر فيك بالدنيا يقول ولدي حافظ وولدي إمام مسجد كبير، لا. نعم. يفخر فيك قدام الناس يوم القيامة. الله أكبر. نعم. يقول ولدي لبسني تاج الوقار. نعم. هذا الفخر. هذا اليوم الأعظم. نعم. سبحان الله. يت على تو أبوي داز رسالة قبل لا يجيلك. سبحان الله. أيوه. أبى أسمعك إياها. جميل جدا انك تبدا مع ابنك من صغر سنه انه يتعلم القراءه من المصحف. لا تقول ابني صغير. انا اعرف شباب وصلت اعمارهم 10 سنوات و15 سنه ما يعرف يقرا القران من المصحف، الايات ما يعرف يقراها. اذا تعلم ابنك القراءه من المصحف صح، هي الانطلاقه الاولى لحفظه للقران باذن الله عز وجل. وهذا اللي صار مع ضيفنا اليوم، هذا الشاب الصغير كمال اللي حفظ القران وعمره 7 سنوات. أنا قابلت اليوم في هذا البرنامج وسام القرآن علشان ما يكون عندنا عذر ونقول أولادنا صغار وما يقدرون على الحفظ. هذا أفضل مثال وهو الشيخ كمال الله يحفظه، اللي أنا شهدت مسيرته في حفظ القرآن بنفسي. لقاء آخر مع أحد حفاظ القرآن، الشباب الصغار تبارك الرحمن، اللي أنا شهدت حفظه للقرآن بنفسي. كنت أشوفه في المسجد لأن والده
هو مؤذن مسجد الدولة الكبير الشيخ تامر، أحسن الله يحفظه ويبارك فيه، وهذا ابنه كمال. بدأت حفظ القرآن وأنا عندي 4 سنوات، وختمت القرآن وأنا عندي 7 سنوات. بدأت بالحفظ ولا تعلمت الكلمات والحروف والقراءة من المصحف؟ بدأت بقصار السور من جزء عامة نعم. وجزء الملك. فبدأنا معاه، كانت والدتي الله يحفظها هي كان لها الدور الأكبر في هذا الأمر. بدأت معاه من قصار السور طبعا بالتلقين، جزء عامة وجزء الملك، مع تعليمه يعني القراءة والكتابة طبعا إما بالقاعدة النورانية أو القاعدة البغدادية كما يحب. فلما تعلمت القراءة والكتابة كنت آخذ 5 أسطر كل يوم. نعم. وبعد ذلك أخذت نصف وجه، وبعد ذلك وجه ولم أزد على ذلك. يعني الوالد رحمه الله كان عنده دافع قوي إنه يحفظ أحد أبنائه أو جميع الأبناء، وإحنا كنا تعليم عام مش أزهري، فهذا الدافع انتقل إلينا جميعا إخوان وأخوات، وبدأنا جميعا نحفظ أولادنا كتاب الله سبحانه وتعالى. المرحوم الدكتور وليد العلي كان في كل عام يأخذنا عزيمة ويقول لنا هذه العزيمة لأنكم حافظين القرآن وتحافظون على الصلاة. عملناها في المسجد الكبير وفي غرفة الدكتور وليد رحمه الله، لأنه كان أحد المشجعين لكمال في حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى، فتكريما له يعني عملناها في غرفته. اليوم كان يوم الخميس، طبعا كانت الختمة بعد المغرب. كان أئمة المسجد الكبير، كنا بالمسجد الكبير. قرأت آخر وجه من سورة البقرة. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. هو أكبر جزاء أو أكبر نعيم في الدنيا أولا إن الإنسان يجد ابنه يحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. طبعا أبوي كان له مكانة كبيرة في حفظي للقرآن. هي كانت المشاعر طبعا يعني الأم والأب يعني بيشعروا في هذا الوقت بالاعتزاز والفخر إن ابنهم وصل إلى هذه المكانة. من هو شيخك اللي حفظك القرآن؟ شاركت في حلقات كثيرة، منها حلقات وزارة الأوقاف. نعم. وحلقات خاصة مثل حلقة الشيخ عبد الله النوري، مركز الشيخ عبد الله النوري، وكان شيخ الشيخ عبد الله درويش. نعم. وشاركت في حلقات وزارة الأوقاف، وكان شيخ الشيخ عبد الله عامر. ما شاء الله، أخذت ما شاء الله قرأت على الشيخ عبد الله عامر. نعم. أراجع في اليوم في هذا الوقت بعد ما ختمت 2 أو 3 أجزاء يوميا. في أحد في البيت معك يحفظ القرآن؟ نعم، أختي. أختك الأكبر منك؟ نعم. ما شاء الله، كم عمرها وختمت القرآن؟ كان عمرها وهي ختم القرآن 8 سنوات. ما شاء الله، يعني هي كانت قدوتك في البيت. نعم. لما كنت راجع من المدرسة كنت تعبان شوي، فكانت أمي أنا أنام وهي تقرأ جنبي. إيش تقول للشباب اللي بعمرك يقولون إن القرآن صعب وما أقدر أحفظ؟ إيش تقول لهم؟ طبعا القرآن بالمراجعة سهل. نعم. لازم نحفظ القرآن وإحنا صغار، لأن إذا كبرنا راح ننشغل وما راح نعرف نحفظ القرآن. كنا أنا وابن عمتي محمد كنا نتنافس في حفظ القرآن. إحنا الاثنين ختمنا في نفس الأسبوع، هو ختم في يوم الاثنين وأنا ختمت في يوم الخميس. ما شاء الله. تشارك في مسابقات شيخ كمال؟ نعم، شاركت في مسابقات كثيرة مثل مسابقة الخرافي ومسابقة الكنادرة. نعم. وبحمد الله حرزت على المراكز الأولى. طبعا لازم المثابرة والحفظ والاجتهاد والمتابعة من الأب بالاستمرار. كما تفرغ لأولادك وقت للدراسة، وكما تفرغ لأولادك وقت للعب والبلاي ستيشن ووسائل التواصل الاجتماعي، فرغ لهم وقت آخر لحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. زين، أختبرك في القرآن؟ نعم. إيش رأيك؟ جاهز؟ جاهز. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، عسى الله يحفظك يا شيخ كمال ويوفقك، ونراك دائما من أهل القرآن المتقنين. كنت أشوف الشيخ تامر الله يحفظه يتعب في تحفيظ ابنه كمال القرآن في المسجد الكبير أمام عيني. الشيخ تامر تعب، نعم تعب، والدة كمال تعبت، نعم تعبت، لكن الثمرة وفي يوم ختم ابنهم كمال للقرآن أنستهم كل سنوات التعب. اليوم كمال الله يحفظه حفظ القرآن وعمره 7 سنوات، يعني بإذن الله يستطيع الآن أن يحفظ القرآن في القراءات، ويستطيع الآن أن يتعلم كل العلوم الدنيوية، ويستطيع أن يتعلم كل العلوم الشرعية. كل هذا لأن حفظ القرآن وهو صغير في السن. إلى كل أولياء الأمور، احرصوا من الآن أن تحفظوا أبنائكم القرآن في الصغر حتى تحصلوا على وسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه عطرا تفوح شذابه الأفواه. أعوذ بالله حين الفتى خذون الحياة، حين الفتى خذون الحياة، والعين تبكي علها تلقاه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله. حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته ويضيء ثغر الكون من مشكاته. فأضمه ويضمني